سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وغص الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الخفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين أعطيناهم الكتاب يعرفون. We'll be joining bits together because rule which is applying here is idgham rule. So inshallah we're going to be talking about that. But وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ. وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ. You're right. So instead of وَأَنزَلَ, it should be وَأَنزَلَ, right? وَأَنزَلَ. And whenever idgham rule applies, we merge the sounds together. وغص الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الخفي. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وينشط ذاك السقيم العليل وقد كان بالسقم دهرا طريق. تقال العثار العظام به ويغد الهوى ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة تسر أسارير وجه صبيح تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا توكل بجد بعزم فصيح فإني عليم. We uncover one chapter after another from the life of the Prophet ﷺ in an attempt to learn about him, to love him, and to better ourselves through his example. Immersion to the tribe that he belonged to. The second nisbah that is mentioned for him is Al-Bughi. Al-Bughi.